السلام عليكم غزالاتي، كي راكم دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة وطول العمر ان شاء الله، واي حاجة تمنيتوها وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو ديالي، فيديو جديد ومختلف شوية حيت غادي نهضر فيه بالعربيه. وكنعتذر بزاف على الروافه ديالي لان هذا الفيديو اليوم اختاريت نديرو بالعربيه. وكنشكر جميع المتابعات اللي دخلوا عندي وقالوا لي هايدي حنا المحتوى ديالك كيعجبنا، الله يخليك هضري لنا بالعربيه. بصراحة تلقيت ميساجات كثار كثار كثار، حنا ما كنفهموش الريفيه، يا ريت لو انك ديري لنا فيديوهات بالعربيه. والله اخواتاتي الحبابات واش غادي نقول لكم، يعني المحتوى مولفه كنديرو بالشلحه، حتى دابا كنهضر بالعربية وما كنركز شنو، يعني كنركز باش ما تخليش فيها الريفية ديالنا. وغير هي كاين بزاف المتابعين اللي عندي من هنا من اوروبا، من بلجيك، اسبانيا، يعني من هنا من اوروبا ما كيعرفوش نهائيا اللغة العربيه، ما كيعرفوش الدارجة، انهم خلقوا هنايا يلاه كيهضروا الريفية واللغة ديال الثانية اللي يعني فين عايشين فيها هنايا. المهم الفيديو ديال اليوم راني اختاريته حيت مهم بزاف بالنسبة للناس اللي كيتابعوني وعارفيني وديما كيتبعوني على حسب الاوراق والجديد ديال هنا ديال بلجيك. كما قلت لكم في الفيديو ديال مول البارح انه وقع لي واحد المشكل هنايا في الخدمة، وهو نهار الجمعة بالضبط كنت خدامه وهو يصوني عليا الشيف ديالي، قال لي هايدي ودي راهم مصيفطوا لي واحد ال message اللي راه مهم بزاف، يعني par email. قالوا لي هاد السيدة هادي راها ما دفعتش الاوراق واخا وخاصها ما عندهاش الحق تخدم. قلت له انا واش كتقول؟ قال لي ايه، قال لي زعما واش دفعتي، شنو درتي في الاوراق ديالك؟ قلت له انا راه يعني جوج المرات وانا كندفع، وبالضبط انا دفعت نهار 8 في شهر 2، وليت دفعت مرة اخرى ما جاوبونيش نهار 8 في شهر 4، يعني تسني شهرين بالضبط، عندي جوج دوسيات. والا انهم صيفطوا لهم message. وشحال هادي البنات كانوا يعني كنهضر بصفة عامة، البنات والدراري تبارك الله راه حنايا ما شاء الله كيتابعونا خوتنا اللي هما رجال وخوتاتنا نساء، يعني هاد الفيديو اللي درت باش تستافدوا به كاملين. شحال هادي يعني كانت 3 شهور شهرين كيجاوبوك، دابا هنايا ولاو يعني مني وقع داكشي ديال الكوفيد حتى لدابا تبدل بزاف. يعني هنايا راكم عارفين في اوروبا كاملة داكشي ولا كيمشي ثقيل، خصوصا حنا في انتويربن يعني في امبيريس هنا عندنا في بلجيكا كيقول لك عندنا ordinateur ضايع، عندنا ordinateur ضايع، ماشي مشكل حنا تسنينا ما جاوبوناش ولينا عاوتاني صيفطنا. وبصراحة انا حاليا هنايا مادام ما عنديش الوراق، ما عنديش الحق نحل cuenta ديال البنكه، ما عنديش الحق في الطبيب، ما عنديش الحق بزاف الحوايج. واخا هما قبلوني هنايا في الخدمة ديالي في بلجيك، واخا قبلوني يعني انني او كنقدر نخدم بترخيطه اوروبية، وبروكسيل قبلات انها تعطيني عام ديال الاقامة هنا، يعني عام اللي نقدر نجلس نخدم هنا. داكشي كيمشي من عندي اوروبية كيمشي من عام لعام، ماشي بحال الجنسية كيمشي من 5 سنين ل 5 سنين. والا انه كيتوصل بان هاد السيدة هادي من بعد نهار 15 في شهر 1 اللي بديت معاهم حتى لدابا مازال ما دفعت حتى شي حاجة، وانا دفعت جوج الدوسيات. واش غادي نقول لكم؟ قلت له انايا غادي نمشي نهضر مع البلدية، حيت عارفه انه مرة في الشهر كانوا كيحلوا هنايا في البلدية في la commune في انتوربن ديال دورن. غير هو انني مشيت انا وصاحبتي خديجة الله يحفظها، واحد التحية لها من هذا المنبر، ديما مسكينه معذباها معايا. مشات لقينا واخيرا كيحلوا كل السبت، حيت كاين بزاف الناس كيخدموا كيكونوا ما كيقدروش يمشيو في وسط السيمانة، ولا باش يتساعدوا معاهم يمشيو في نهار الحد. مشيت معاهم هضرنا معاهم، يعني هضرنا معاها بلا rendez-vous، كاين داكشي غير تما في ال réception. قلنا لها ودي كيفاش هو عندنا هنايا جوج دوسيات دفعناهم، وها جا واحد ال message بانها ما خصها توقف من الخدمة. كيفاش؟ قالت لهم هي ودي بداك الوراق اللي دفعت غادي تصيفط لهم، تقول لهم هاني راني مصيفطين حنايا هنايا في انتوربن ما عندنا ما نديرو، كنتسناو بروكسيل، بروكسيل هي اللي كتحكم. راهم دابا ولاو كيتعطلوا 6 شهور، ولاو كيتعطلوا 9 شهور، كاين الناس زعما يعني حتى العام راهم مازال كيتسناو. ما فهمتش واش هادشي هذا، الا شي واحد فيكم عنده شي معلومة نستافدوا منها ونستافدوا كاملين انا وانتوما، واللي ما عارفش شي حاجة ياخذها من هذا، حيت غير تجي غير يتقبلوك هنايا بالاوروبيه يقولوا لك OK direct la commune، حيت الا شافوك ما دفعتيش غادي يقولوا لكم غادي توقفوا على الخدمة، ما عندكمش الحق تخدموا. المهم البنات، انا هذا النهار الحد يعني اللي دايرة لكم هذا الفيديو هذا درته في الحد، حيت غدا كنظن عندي الخدمة بزاف، ما غاديش نخرج باش نحط لكم الفيديو في الوقت اللي كنحطو، واخا البارح حطيته شوية معطل تقريبا حتى ل9. المهم نتوما تسناوني تراقبوني، مرة كنحط مع 7، مرة 8، مرة 9، فوقاش ما كنستطيع. هاد 3 السوايع اللي كنوعدكم انني نحط فيهم ان شاء الله، قبل لا، حيت كل واحد كيكون عنده الشغل ديالو. المهم دابا غدا غادي نشوف شنو غادي يجاوبوا الشيف ديالي، وغدا غادي نحاول ما امكن نشوف شي حد اللي كيهضر اللغه، كيتقن اللغة يعني الفرنسية مزيان، باش يعيط لهم. لو قالوا لي تقدري تعيطي لبروكسيل تقولي لهم هذا المشكل ديالك. يعني انا عرفت الناس كانوا عيطوا في التليفون، وقع لهم المشكل، ما قدروش يبداو يخدموا، خاصهم واحد الورقة باش يبداو. عيطوا لهم وشرحوا لهم وعطاوهم داك الورقة بعدا، على الاقل انك دفعتي، واخا ما يعطيونيش الوراق ديالهم. انا الحمد لله بالوراق ديال اسبانيا راني خدامه، الوراق ديال ال residencia ديالي tarjeta اوروبية ندخل بها نخرج خدامه. اصلا راني جيت خدامه مديكلاريا من اسبانيا انني خارجه من اسبانيا، راني غادية لبلاد اخر في اوروبا باش نخدم. هادشي باش تعطلوا عليا ديك 6 شهور. الا كنتو تابعتوا الفيديوهات القدام، تعطلوا انهم كيتاكدوا، كيصيفطوا لاسبانيا داكشي باش فيهم هادوك hasta 6 meses تقريبا، انا 3 شهور باش تعطلوا عليا، عفوا ماشي 6 شهور. كيشوفوا ال trámites واش نيشان، كيتشاوروا مع اسبانيا، OK حنا هذه راه صيفطناها نيشان داك الوراق ديالها. المهم كيكون تما بيناتهم واحد المداوله ما بين الدولة البلجيكيه والدولة الاسبانية من طبيعة الحال. غير هو ان هنايا ضروري تدفعي الوراق ديالك. بالنسبة للطب ما عنديش الحق هنايا، يعني مازال ما عمرهم. الا مشيت كنمشي كنخلص من جيبي، الدواء كنخلصهم من جيبي. البنات ما رانيش مديكلاريا بهم حتى نمشي انايا ناخذ الوراق ديالي، عاد عندي الحق باش ندفع لهم. هما المدرسة عندهم الحق في المدرسه، سواء عندهم الوراق اسبانيوليين ولا ما عندهمش، غير بالجواز السفر بال passeport يعني يقدروا يدخلوا هنايا، ما عندهمش الحق ما يمنعوهم، حيت البلدية بوحدها والمدرسة بوحدها. كل واحد هنا بلجيكا عندهم واحد القانون اللي كل واحد كيحكم على واحد الحاجه. غير ما بين بروكسل و في المثال هنا انتويربن وبروكسل عندهم قوانين مختلفين، عندهم عطل مختلفين. هذوك ملي كيقراو هذوك كيهزوا العطله، يعني ماشي كيكون واحد بحال في المثل في اسبانيا ما كتقولش شي عطله، كتكون عطله كامله، الا كاين شي comunidades كياخذوا نهار يومين، ولكن هنا عندهم كلشي داكشي منعكس. كنطلبوا الله يحفظ وصافي. ما نكذبش عليكم، يعني مشاده قلبي في يدي، حيت راكم عارفين انايا شحال خسرت ديال الوقت وشحال خسرت ديال الفلوس وشحال خسرت ديال سميتو حتى باش جيت حتى لهنا. كنت كنسمع بان هادشي هذا كيكون معقد. والله العظيم دعيو معايا وصافي. ما نكذبش عليكم بالله راني مخلوعه، واخا عندي داكشي داك الوراق. وفي la commune البارح سولناها، السيدة كتسولها، قالت لها ايوا ال dossier الاولاني نتمنى انهم يكملوا لها الاول، راه ال dossier دابا كيتعطل. تلاعب في الكلام، دابا راهم كيتعطلوا، ولكن ال dossier الا دازوا الوقت ما سولتيش عليه صافي كيتمحى. واش كيتمحى؟ واش كيتعطل؟ واش تجاوبونا؟ واش ما تجاوبوناش؟ ها انتم كتقولوا بان عندكم المشكل ما كتجاوبوش. هاد الدولة اللي انها كبر منكم كتقول لكم المغادره. في المثال حاليا ما عطاونيش شي جواب انني نغادر ولا نوقف على الخدمه، غير صيفطوا واحد ال message هاد السيدة شنو دارت، راه حنا كيبان لنا مني جات تخدم راها ما دفعتلناش الاوراق، ما دفعت حتى شي حاجة في هاد الدولة البلجيكيه. راه الا ما دفعت حتى شي حاجة راه ما عندهاش الحق تخدم. عاطيني عام هنايا نخدم، عاطيني ال OK ديال الخدمه، ولكن الا ما دفعتيش الاوراق ديال هنايا راهم غادي يوقفوك. المهم نحضروا، نطلبوا الله يحضرنا السلامه. واش غادي نقول لكم بالله، الواحد اللي ما كينفعش الوراق خاصو يسول مزيان. غدا ان شاء الله انا غنشوف شنو غادي يقول لي الشيف ديالي، وغادي نشوف شنو نقدر، واش نقدر شي صديقه ولا تهضر معاهم بروكسيل وتشوف شنو غادي يقدروا يجاوبوها. من بعد ان شاء الله نحط لكم واحد الفيديو اخر. وش غادي نقول لكم، غادي نحاول ما امكن مرة مرة ندير لكم فيديو بالعربيه. وسمحوا لي بزاف، والله راكم غاليات، وكنشكركم على المتابعة ديالكم وعلى الميساجات الجميلة وعلى التشجيعات. والله العظيم الا كيعطيونا واحد الطاقة ايجابية ما كتصوروهاش، وكيفرحوني الميساجات ديالكم. لا انا ولا بناتي كنبقى نشوفوا كنفتقدكم، حتى هذوك اللي كيديروا لي الميساجات فلانه وفلانه ما كتباتش. سبحان الله العظيم ولينا واحد القناة اللي هي صغيره، الحمد لله بالجهد ديالكم راها كتكبر، وبالجهد ديال الله سبحانه وتعالى، وبال partage ديالكم وبالرسائل والرسائل الجميله. كنشكركم بزاف على المتابعة وعلى التشجيعات، والله لا يحشمنا. وواحد السلام عليكم وزلخاو مره.